يا رب برد قلبي يا رب. ربنا يسترك يا هشام. أمّا سيف يا حبيبي، شكرا ليك يا رب، شكرا ليك يا رب. وحشتيني. أنت كمان يا قلب أمك. الحمد لله يا ابني، الحمد لله. سامحيني يا أمّا، سامحيني يا حبيبتي، أنا ظلمتك معايا كتير. مش مهم، مش مهم أي حاجة، المهم إني أشوفك كويس وترجع ضحكتك تملى وشك. الله أكبر. أنت كمان جالي بنفسك بعد كل اللي عملته فيك يا هشام. أنا آسف، أنا ما كانش ينفع أعمل معاك كده. أنت أخويا وحبيبي، ما تزعلش مني. أنا عمري ما أزعل منك، أنت أخويا. الحمد لله على السلامة. إلهي ربنا يسترها معاك يا هشام يا ابن أصول دنيا وآخرة يا رب. ما هانش عليه انك تتحب الظلم يا واد برغم كل اللي عملته فيه، وراح للنيابه وقدم لهم دليل براءتك. الهي ربنا يسترك يا حبيبي. طبعا على فكره ما كنتش تنفع تعمل معايا كده، انت كان لازم تبقى تحبس عشان انا استاهل. لا ما تستاهلش، وانا مسامحك. انا عايز اقول لك على حاجه، انا كل قرش خدته منك في الحرام انا هرجحه لك، لان الفلوس دي كانت سبب في ان احنا نبعد عن بعض، وانا مش عايز نبعد عن بعض تاني. وده العشان اخوك. اوعدك يا هشام ان انا هرجع زي زمان، هرجع سفل اللي شرفك قدام كل الناس. سامحني. صحيح يا ولاد، الدم عمره ما يبقى بيضا. الحمد لله يا رب. ايه؟ وانا مش هاخد واخدينه ليه؟ لا ما تخافيش ما تخافيش. ايه اللي هيحصل؟ مش فاهم. هنستلمه بالاسم، تعالى يا ابني هنستلمك بالاسم، تعالى. ماشي طالما هنستلمه ماشي.